مشاكل مع الألوان؟ Oh no. بتغسلي كل لون لحال؟ Oh no. جربي Color Catcher. Oh yes. قماشة Color Catcher تمتص الألوان والأوساخ، ولا لون بحل على التاني، والدليل على القماشة. بس مع Color Catcher بتغسلي كل التياب الملونة مع بعضها. لا للخوف من الألوان، نعم ل Color Catcher.